اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم ادخله الجنة. اللهم ادخله الجنة الفردوس. اللهم ادخله الجنة الفردوس وعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إن الشبير أحمد في ذمتك وحبل جوارك في ذمتك وحبل جوارك في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إن عبدك وابن عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك. وإن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم افرش قبره من فراش الجنة. اللهم افرش قبره من فراش الجنة.
اللهم افرش قبره من فراش الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لي والمسلمين. اللهم اغفر لي والمسلمين. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم.